فيديونا اليوم هو الكوريكسيون تاع الاكزامان تاع بكالوريا 2019 لو بروف برينسيبال لي سيكسيون ماتيماتيك و سيونس و اكسبيرمونتال و تكنيك. l'exercice 1 البارتي الاولانيه بريميرمون معناها البارتي الاولانيه هو بالنسبه للاكزرسيس كامل نفس البرانسيب باش نجاوب بفري ولا فو. فري للصحيح وفو للغلط. عطانا الغوريثم début inconnu lire C1 lire C2 ou C3 reçoit 0 pour I de 1 à longue C2 faire si majus de C2 de I est égal à majus de C1 alors C3 تاخذ C3 القديمة مع واحد fin si fin pour écrire C3 fin inconnu. petit a عطانا des propositions 4 propositions 4 اقتراحات متاع تابلو ديكلاراسيون دو زوبجي و باش نشوفوا شنو ما صحيح من الغلط من البارتي هذه. بالنسبه للبروبوزيسيون الاولانيه سي 1 شان سي 2 شان سي 3 شان. بالنسبه للسي 1 شان هنا سي 1 لير سي 1 pour i de 1 à longue c2 faire si majus c1 c2 de i est égal à majus c1 مادام majus c1 معطاش c1 de i هنا لو كان هي سي ان شان مش معقول باش يقارن ماجوس سي دو دو اي معناها كاركتير بشان كامل ماجوس متاعها دونك سي ان ما تنجمش تكون شان دونك البروبوزيسيون هذيا غالطة فوق نكتب اف. البروبوزيسيون الثانية سي ان كاركتير ديك صحيحة سي دو كاركتير هنا نمشو بور اي دو ان ا لونغ سي دو لونغور دو سي دو. لو كان جبت كاركتير ما ناخذوش ما نلوش على اللونغور نتاع خاطر كاركتير لونغور واحد دونك هنا سي دو هي شان دو كاركتير دونك سي فو اف زد. هنا البروبوزيسيون الثالثة سي ان شان و سي دو كاركتير. سي ان شان قلنا ما تنجمش تكون خاطر سي ان هنا ماجوس سي ان دونك سي اون كاركتير و سي دو شان على خاطر بور اي دو ان ا لونغ سي دو دونك هذه زاده غالطة. وبالنسبة للسي 3 ريال سي 3 ريال هنا تنجم تكون هي كريال لكنها خاطر الريال يكمبورت لونتي اما معناش علاش هنا سي 3 رسوا زيرو و سي 3 كل ما يكون الكونديسيون صحيحه الور سي 3 رسوا سي 3 بلس 1 معناها 1 2 3 دي زونتي معناها معناش علاش دونك سي فو. اخر بروبوزيسيون سي ان كاركتير و سي دو شان هذوما صحاح سي 3 اونتيي c'est vrai donc c'est proposition صحيح. petit b améliorer le message d'affichage du résultat de l'algorithme معناها عندنا l'instruction 4 اللي هنا هي écrire c'est 3 نحبوا نحسنوا فيها يكون الافيشاج احسن. هنا الالغوريثم نتاعنا شنو البوت نتاعو شنو قاعد يعمل. اعطينا سي 1 لير سي 1 ولير سي 2 باش نعطوا كاركتير في سي 1 وشان سي 2 و سي 3 تاخد 0 بور اي دو 1 لونغ سي 2 كل ما باش نمشي من الان حتى لطول الشان سي 2 وكل مره باش ناخد كاركتير من سي 2 ونعملوا الماجيسكول نتاعو نحولوا من اذا كانوا ماجيسكول يقعد ماجيسكول اذا كانوا مينوسكول باش تحول ماجيسكول ونقارنوا مع الماجيسكول نتاع الكاركتير سي 1 اذا كان ايجو السي 3 تتزاد واحد. هنا بالنسبه البروبوزيسيون الاولانيه لو نومبر اكرير لو نومبر دو كاركتير ماجيسكول دي سي 1 اي سي 2 ماناش قاعدين باش تتحط في السي 3 ماناش قاعدين نحسبوا في لي نومبر دو كاركتير ماجيسكول دونك لهنا هذه اول بروبوزيسيون هي غلطه فو. écrire le nombre d'occurrences de C1 dans C2 et C3 عدد ظهور C1 في C2 هو C3 هذه هي الإجابة الصحيحة فري نحسبوا في قديش من مرة موجودة C1 في C2. écrire le nombre de chiffres dans C2 et C3 nombre de chiffres معناها عدد الأرقام في الشان. هنا ما نجي قاعدين نحسبوا في النومبر دو شان دونك سي فو. آخر بروبوزيسيون écrire le nombre de caractères communs entre C1 et C2 et C3 عدد الحروف المشتركين ما بين C1 و C2 هنا هذه غلطة
بالنسبة للإكزرسيس الثاني soit la suite U définie par عندنا suite premier terme U0 1 U de n égale 1 plus 1 sur U de n moins 1 pour n supérieur strictement à 0. هنا عطانا 4 algorithmes باش تجاوب على كل الجوريثم اسكي ينجم يكلكل لنا اليو دو ان باش يحسب لنا سويت ولا لا. باش نشوفوهم بالسويت بالالجوريثم. بروميير الجوريثم عندنا تي 1 reçoit 1 pour i de 2 à n plus 1 faire t de i reçoit 1 plus 1 sur t de i moins 1 fin pour والu de n reçoit t de n plus 1. بالنسبة لهذه t de 1 عبارة لي تيرم تاع السويت باش نحطوها في تابلو اسمه t. التي الكاز الأولانية من التي باش نحط فيها الان اللي هي عبارة البروميير تيرم اللي هو u0. pour i de 2 باش نبدو من الكاز نيميرو 2 à n plus 1 faire t de i reçoit ال 1 plus 1 sur t de i moins 1. هذاك اللي قاعدين نعملوه في ال u de n égal à 1 plus 1 sur n moins 1. اللي هنا باش تعاود نفس العملية حتى ال n plus 1 آخر شيء ال u de n reçoit t de n plus 1. دونك هذه تحسب لنا سويت الإجابة فري. ال u de 0 reçoit الثاني تو الألغوريثم الثاني u0 reçoit 1 pour i de 1 à n faire u de n reçoit 1 plus 1 sur u0 fin pour. بالنسبة للإجابة هذه u0 هي البريمير تيرم تقال 1 pour i de 1 à n faire ال u de 1 كل تيرم جديد باش تحسب ال 1 plus 1 sur u0 باش تعاود n فوا. هو بالنسبة للبوكل صحيح لكن ال u de n reçoit 1 plus 1 sur u0 كل مرة باش نبقى نقسم على الواحد اللي هي في ال u0 الأصلانية. دونك هنا هذه فوق. السويت الالغوريثم الثالث u de n reçoit 1 اللي هي البروميير تيرم pour i de 1 à n faire u de n reçoit 1 plus 1 sur u de n. ال u de n reçoit 1 plus 1 sur u de n معناها ال u de n الجديدة باش تاخذ ال 1 plus ال 1 sur u de n القديمة. دونك في كل مرة باش تعاود في آخر شيء ال u de n آخر u de n في ال n باش تاخذ الريزولتا صحيحة. دونك سي ريزولتا الالغوريثم هذا صحيح. آخر الالغوريثم u0 reçoit 1 premier terme pour i de 1 à n faire u de n reçoit 1 plus 1 sur u de 0. ال u0 تاخذ u de n معناها كل مرة u de n باش تاخذ ال 1 plus 1 sur u de n اللي هي الترم متاع السويت متاعنا وال u0 اللي هي كبرمية ترم معناها المرة الجاية واللي هو ال n moins 1 هذه u de n moins 1 هي هذه تتحط في بلاصتها ال u de n القديمة معناها جديدة باش تخدم باللي قبلها بالضبط. فان بور u de n reçoit u de 0 معناها u de n آخر ترم باش تاخذ الآخر u0 لهنا. دونك الالغوريثم هذا صحيح. الكستيون اللي بعده بيتي بي باش نختاروا لونتيت نتاع الفونكسيون اللي باش تخدم لنا سويت ديف اف ان سويت الان ريال وترجع ريال. الان لازم تكون تيب سكالير دونك سي فو. الثانية ديف اف ان سويت الان اونتيي والروتور ريال. الان اونتيي صحيحة والروتور ريال بحكم السويت فيه ديفيزيون دونك سي فري ريال صحيحة. هنا ديف اف ان الان اونتيي والروتور اونتيي دونك سي فو. السويت فيها ديفيزيون دونك التيب روتور لازم يكون ريال. اخر وحدة الان ريال والروتور اونتيي دونك سي فو. اخر اكزرسيس في البارتي الاولانية اللي هو الاكزرسيس نيميرو 2 سوا لا سيكونس الغوريثميك سي دسو عندنا الغوريثم صغير و ل x est un entier naturel. الان b reçoit 1 tant que x div 10 est égal à 0 معناها الريزولتا متاع الديفيزيون متاع x على 10 مختلفة على 0 فير ان بي تاخذ ان بي بلس 1 والاكس تاخذ x div 10 fin tant que باهي petit 1 et compléter le tableau ci-contre par la valeur finale de NB suite à l'exécution de cette séquence pour chacune des valeurs de x.
عنا تابلو لهنا اكس و ان بي، معناها عنا الاكس عطانا اكس دوني، باش نكالكلو الان بي من الالغوريتم. اوكي، اول valeur de x égale 5403. باهي الان بي reçoit 1، الاكس reçoit 5403. الاكس reçoit x tant que x div 10. الاكس div 10 différent de 0، معناه باش ناخدو 5403 هذيا ونقسموها على 10. الديف باش تكون هنا، باش تعطينا 540 والرست باش تكون 3. 540 ظاهرة، 540 ديفيرون دو زيرو، ديفيرون دو زيرو طونك اكس ديف 10 ديفيرون دو زيرو فير الاكس ديفيرون دو زيرو، ديف اكس ديف 10 ديفيرون دو زيرو فير الان بي تاخذ ان بي بلس 1، 1 بلس 1 باش تولي لنا 2. الاكس باش تاخذ الاكس ديف 10 اللي هي 540، ونعاود الاكس جديدة هي 540 قسمة 10 باش تجينا 54 ديفيرون دو زيرو. وي باش تولي ذي 54 وهذه باش تولي 3. 54 قسمة 10 جينا 5 والرست 4، 3 باش تولي 4. با اخر شي 5 قسمة 10 باش جينا 0 والرست 5. دونك هنا نحبسو، هنا باش نحبسو الاكس اخر فالور باش تولي 5 والان بي 4. نجول هنا في ان بي وناخدو 4. الاكس الثانية هي 176، نعملو هنا 176 ان بي reçoit 1. الاكس ديف 10 قسمة 10 باش جينا 17 ديفيرون دو زيرو. وي الان بي تولي 2. 17 قسمة 10 باش جينا 1 ديفيرون دو زيرو. وي باش تولي هذه 3. 1 قسمة 10 باش جينا 0 وباقي 1. دونك باش تبقى هكا الريزولتا هي 3. الان بي باش تاخذ 3. اخر واحدة هي 3 اكس 3. 3 ديف 10 اتجاه 0. دونك الان بي باش تبقى فيها 1. با question numéro 2 donnez le rôle de cette séquence. الرول de cette séquence هو لهنا 5403 4 176 3 و 3 1. هنا الريلاسيون بيناتهم هو انه الان بي هي نمبر دو شيفر اللي موجودون في اكس. هنا 3 3 1 1. donc c'est le rôle est de calculer la taille ou le nombre de chiffres de x. x. écrire une séquence algorithmique équivalente. آخر سؤال هذا. écrire une séquence algorithmique équivalente à celle de données précédemment sans utiliser une structure itérative. من غير structurative، من غير حاجة، من غير بوكل، نحبو نفس الدوني هذيا دي سيكونس يعوضوه. لهنا السوليسيون انه باش
باش نحول الاكس لتيب شان دو كاركتير. دونك كونف سي هاش الاكس في شان سي هاش، والان بي تولي ان بي رسوا لونغ دو سي هاش كهو. هذه هي البارتي الأولانية من الكوريكسيون. تابعوني في الفيديو الثاني اللي باش تكون فيه البارتي الثانية اللي هي بارتي دو بروبليم، باش نصلحوا فيها البروبليم. ميرسي.